السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير يا اخويانا جميع. هذه الوكالة طيور فارس الشهراني موجودة، يا طويل العمر السلامة. جزء منها ان شاء الله بيجلس عند خوينا منور الثعلبي، يجعله يسلم. اللي يبغى منها شيء يتواصل مع منور الثعلبي، وجزء منها ان شاء الله بيتجه لخوينا ضيف الله في الدوادمي. والله يفاولنا وياكم الحظ الطيب يا رب. حبيت انوه عليكم ان الطيور موجودة عند منور الثعلبي في الخمرة. سلامتكم جميع.